السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنشوف مع بعض طريقة خياطة التلبيسة بتاعة ظهر الركنة. طبعا احنا شفنا في الفيديوهات اللي فاتت الخطوات بتاعة تنجيد الركنة من البداية لحد ما وصلنا للتغليف القماش بتاع الظهر. القماش بتاع الظهر هنا مش بيتدبس كده تدبيس عادي، لا هو بيتفصل على الظهر وبيتفصل الكليبات اللي بتبقى في الظهر في الجناب، وبتتخيط تلبيسة على المكنة وبعدين بتتلبس للظهر كده عشان تبقى محكومة وشكلها شيك كده في البتاع، يبقى الدبابيس مش باينة من الجناب ومن كل حتة، يبقى شكلها مش حلو. فبتتعمل تلبيسة كده وبتتلبس للظهر وبعدين بيتشد بقى من قدام ومن ورا وبيتدبس من تحت. فدلوقتي زوجي فصل الكلبات واخد مقاس العرض بتاع الظهر، وبيبتدي دلوقتي يفصل يخيط التلبيسة ديت. طبعا الكلبات فيها دوران من فوق، فدي طريقة خياطة الكسوة بتاعة الظهر. وطبعا عند الدوران لازم يمشي كده حتة حتة، ميمشيش على طول عشان الدوران يطلع معاه مظبوط. تمام. طبعا انا دلوقتي بصور لكم طريقة الخياطة. في ناس برضو متبقاش عارفة الدورانات دي بتتخيط ازاي على المكنة، فبحاول اصور لكم كده طريقة الخياطة، وكمان هوريكم وهو بيلبس الكسوة دي لظهر الركنة هيبقى شكلها عامل ازاي. خلاص كده هو كده شطبها، شكل الكلابة بتاعتنا. يلا نروح بقى نشوف هو بيلبسها. خلاص بقى كده عمل الكسوة بتاعته، خيطها وقفل الكلبتين من الجناب. بيلبس بقى زي ما انتم شايفين كده، بيظبط هنا وبعدين بيروح على الناحية التانية برضو يظبط هناك، ويحاول بقى يلم كل بوش القماش اللي موجود من النص ومن الأطراف وكل الكلام دوت، عشان يطلع القماش مشدود ومكوي كده على الظهر، يبقى مفيهوش اي يعني قماش زيادة او اي بوش قماش، يبقى الكسوة مكوية كده على الظهر. تمام. طبعا ينزل جزء جزء كده عشان الكسوة كلها تنزل بإحكام. تابعونا بقى ان شاء الله في الفيديوهات الجايه، هتشوف تكمله الفيديو وتكمله الركنه ديت. يا رب الفيديو يكون عجبكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوناش لايك وشير واشتراك في القناه، وانا بسيب رقم الواتساب بتاع زوجي في صندوق الوصف تحت لو عندكم اي استفسار.